بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي الطلبة، كيف حالكم؟ كيف الصحة؟ أرجو أن تكونوا على أحسن حال وأتم صحة. درسنا اليوم 98، وموضوع درسنا نص حول فصل الصيف، ودرسنا حوار كذلك حول الصيف، ثم جمل أو أسئلة والأجوبة حول هذا الموضوع كذلك. فاليوم سندرس نصا كاملا، سنتعلم كيف نكتب الموضوع، كيف نكتب النص. فتعالوا إلى هذا النص المفيد والرائع. وفي هذا النص من الكلمات ما تغنينا عن كثير من الكلمات المتداولة. بسم الله الرحمن الرحيم. نص في فصل الصيف. في هذا الفصل تشتد الحرارة، وخاصة في المناطق الاستوائية. ففي إقليم بنجاب الحرارة شديدة جدا، والرطوبة عالية، والناس من شدة الحرارة يكثرون من الاستحمام، ويسبحون في الأنهار وأحواض السباحة، وقد يحتاجون إلى تشغيل المكيفات في عز القيظ. أما إقليم سرحد فهو معتدل في هذا الفصل نوعا ما، والجو جميل جدا فيه، خاصة في المصايف السياحية. ولم تكن المصايف حكرا على إقليم سرحد فحسب، بل تعدت إلى إقليم بنجاب، حيث يضم مصايف عدة غاية في الجمال والبداعة، مثل مري والأيوبية، فالهواء منعش فيها، والجو لطيف، وكثير من الناس يذهبون ليصطافوا في تلك المناطق. أما المناطق الساحلية مثل كراتشي فهي وإن كانت حارة لكنها أقل حرارة من إقليم السند وبنجاب، إلا أن نسبة الرطوبة عالية جدا فيها. وبسبب تفاوت درجات الحرارة في بلدنا تنوعت الفواكه والخضروات. وفي هذا الفصل تتلبد السماء بالغيوم والسحب، وتهطل الأمطار بغزارة، فتسقي الأشجار وتملأ الأنهار، ويرتفع منسوب الماء في السدود والبحيرات. وأحيانا تكون الأمطار مصحوبة بالبرد فتضر النباتات والحقول. وعادة الناس يلبسون في هذا الفصل الثياب البيضاء والخفيفة، ويحتمون بالمظلات من شدة سطوع أشعة الشمس عندما يمشون، ويشغلون المراوح والمكيفات الصحراوية ليجدوا راحة البرد، ولا يشربون إلا الماء المبرد، فلا يمكنهم أن يستغنوا عن برادات الماء الكهربائية، ولا عن الكظائم التي تحفظ برودة الماء. ولكي يخفف الناس شدة الحرارة يتناولون المثلجات، ويشربون المرطبات من العصائر والمشروبات الغازية. عادة الأطفال يحبون هذا الفصل لأنه يتيح لهم فرصة اللعب والمرح في الحدائق والساحات. ومن محاسن هذا الفصل كثرة الفواكه، وخاصة فاكهة الأنبجة المانجو، التي هي من ألذ الفواكه على الإطلاق. نحن قرأنا هذا النص بالدقة، والآن سنشرح شرحا مختصرا لهذه الكلمات والجمل المتداولة. طيب، نشرح هذه الكلمات بشرح قليل أو مختصر. فتعالوا. في هذا الفصل، في هذا الموسم، تشتد الحرارة اشتداد بمعنى شدة في الحرارة، وخاصة في المناطق الاستوائية. الاستوائية أي ليست جبلية. هناك مناطق جبلية فيها جبال شاهقات، جبال مرتفعة عالية. وهناك المناطق الاستوائية الأرضية
في هذه المناطق أرز ليس فيها جبل. فهمنا؟ ففي إقليم بنجاب الحرارة شديدة جدا والرطوبة عالية. رطوبة نمی کا تناسب. طيب في بنجاب فالرطوبة عالية جدا والناس من شدة الحرارة يكثرون من الاستحمام. استحمام اغتسال. اغتسل الرجل استحم زيد صباحا باكرا واغتسل نهانا. ويسبحون في الأنهار تیراکی کرنا. ويسبحون هؤلاء الناس في الأنهار وأحواض السباحة. أحواض جمع حوض يعني مكان سويمينج بول وغيرها. وقد يحتاجون هؤلاء الناس في بنجاب إلى تشغيل المكيفات. مكيفات تعرفون AC فيشغلون المكيفات في غز القيز. قيز شدة الحرارة. طيب أما إقليم بمعنى صوبة. إقليم صوبة. في إقليم سرحد فهو معتدل أي الجو معتدل، الطقس معتدل، والفصل والموسم معتدل. في هذا الفصل نوعا ما والجو جميل جدا في السرحد خاصة في المصايف السياحية. مصايف سیاحیہ معناها وہ جگہیں جہاں پر لوگ گرمیاں گزارنے جاتے ہیں، یعنی تفریحی مقامات. المصائف السیاحیة لو نترجم فنقول تفريحي مقامات. فالناس يذهبون هناك لقضاء فصل الصيف. فهذا ولم تكن المصايف حكرا على إقليم سرحد، يعني ليس فقط هذه التفریحی مقامات صرف اور صرف جو ہے نا وہ سرحد میں ہے، ایسا نہیں ہے. ليس هناك احتكار وليس هذا هو القصر فقط. المصايف السياحية موجودة في سرحد لا، بل تعدت بمعنى تعدى يتعدى، ونقول تجاوز يتجاوز، بل تجاوزت هذه المصايف السياحية إلى إقليم بنجاب، حيث بنجاب يضم مصايف عدة أي عدة مصايف، کثیر تعداد میں تفریحی مقامات پنجاب کے اندر بھی آ گئے. فہمنا هذا؟ فتعدد بمعنى تعدى متعدی ہونا، منتقل ہونا، متجاوز ہونا. هذه إلى إقليم بنجاب كذلك مصايف عدة هناك موجودة مثلا، وهي في غاية في الجمال والبداعة. الجمال والبداعة أي شيء بديع، شيء بديع المنظر وهو جميل وبديع، مثل مري فهذا في بنجاب والأيوبية. فالهواء في هذه الأماكن في مري والأيوبية منعش لطيف، والجو لطيف منعش، دل کو چھو لینے والی ہوا. وكثير من الناس يذهبون ليصطافوا في تلك المناطق أي ليقضوا الصيف. طيب ليقضوا الصيف في هذه المناطق الجبلية والسياحية. أما المناطق الساحلية، المناطق التي في السواحل وفي ساحل مثل كراتشي، فهي أي في هذه المناطق وإن كانت حارة وإن كان فيها حرارة لكنها أقل حرارة من إقليم السند وبنجاب، إلا مگر یہ کہ أن نسبة الرطوبة عالية جدا فيها، عالية جدا في المناطق الساحلية أو في المناطق بنجاب والسند. في بنجاب والسند هناك نمی کا تناسب بہت بڑا ہوا ہے، وإن كانت هناك حرارة. وبسبب تفاوت درجات الحرارة وبسبب اختلاف درجات الحرارة في هذه الأماكن في بلدنا، ہمارے ملک میں هناك تفاوت موجود. درجات الحرارة، حرارة في سرحد، حرارة في سند، حرارة في بنجاب، حرارة في إقليم كذا وكذا. فتنوعت الفواكه والخضروات، تنوعت اختلفت، متنوعة مختلفة، فواكه وخضروات. ففي هذا الفصل وفي هذا الموسم تتلبد السماء، تتلبد ابر آلود ہونا، ابر آلود ہونا.
فی هذا الموسم أي في فصل الصيف تتلبد، تلبد يتلبد السماء بالغيوم والسحب، هذا كلمتان مترادفتان، الغيم والسحاب معناهما واحد، بادل. وفي هذا الموسم تهطل الأمطار، تنزل الأمطار بغزارة فتسقي الأشجار، فهذه الأمطار تسقي، سقا يسقي، پلاتا ہے، الاشجار درختوں کو پانی، وتملأ الانہار، الانہار تمتلئ، نہر بھر جاتی ہیں، ويرتفع منسوب الماء، نسبة الماء يرتفع يكسر في السدود والبحيرات، سدود، سدود یعنی نحن لو نقول البحیرات والسدود یعنی جو ڈیم وغیرہ ہیں، ٹھیک ہے. ففي هذا يكثر الماء يزداد الماء، وأحيانا تكون الأمطار مصحوبة، مصحوب معنی اس کے ساتھ ہوتی ہیں، بالبرد یعنی فی الامطار برد، اولے، البرد معناہ اولے، اولے کا گرنا، بارشوں میں اولے آنا. فتكون مع الأمطار مصحوبة معه البرد، فتزر هذه البرد، البرد تزر، ضر يزر، نفع ينفع، تو ضر بمعنى ضرر دینا، نفع نفع دینا. فتزر النباتات، هذه البرد تزر النباتات والحقول، کیونکہ اس برد سے، اولوں سے فصل تباہ ہو جاتی ہے. وعادة الناس يلبسون في هذا الفصل الثياب البيضاء والخفيفة، سفید کپڑے اور ہلکے کپڑے پہنتے ہیں، خفیفہ ہلکے. ويحتمون ويجتنبون ويحتاطون أو ويقي أنفسهم بالمظلات، مظلات نحن درسنا مظلة چھتری، من شدة سطوع أشعة الشمس، سورج کی شعاؤں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں، کس کے ذریعے سے؟ بالمظلات، من شدت سطوع اشعة الشمس عندما يمشون، جب وہ چلتے ہیں، راہ چلتے ہوئے چھتریوں کا استعمال ہوتا ہے اس لیے کہ وہ بچ سکیں سورج کی وہ شعاؤں سے. ويشغلون هؤلاء الناس المراوح والمكيفات الصحراوية، وہاں کولنگ فین صحراوی، لیجدو تاکہ وہ پائیں، وجد یجدو پانا، لیجدو راحت البرد تاکہ ٹھنڈک ان کو حاصل ہو. ولا یشربون، یہ نہیں پیتے، الا الماء المبرد، الا وہ کہ ٹھنڈا پانی ہو تو یہ پیتے ہیں ورنہ نہیں پیتے. فلا یمکنہم، ان کے لیے ممکن نہیں ہے، ان یستغنوا، کہ وہ استغنا برتیں، عن برادات الماء الکہربائیہ، ان چیزوں سے، ان مشینوں سے جو پانی کو ٹھنڈا کرتے ہیں. برادتن، براداتن جمع، وہ مشینیں جو پانی کو ٹھنڈا کرتے ہیں اس سے ان کو استغنا نہیں. الکہربائیہ، جو بجلی سے چلتی ہیں. ولا عن القضائم التی، اور نہ ان کولروں سے، کولر میں جب پانی رکھا جاتا ہے تو وہ ٹھنڈا رہتا ہے. عن القضائم، قضائم جمع الکظیمہ، الکظیمہ، ٹھیک ہے. کما عندنا، تھرماس ہوتا ہے چائے کو گرم رکھنے کے لیے، اسی طرح ٹھنڈا رکھنے کے لیے بوتلیں آتی ہیں یا کولر وغیرہ ہوتے ہیں. تحفظ هذه القضائم تحفظ برودۃ الماء، پانی کی ٹھنڈک کو باقی رکھتے. ولکی، تاکہ یخفف الناس شدۃ الحرارۃ، کہ لوگ اپنے گرمی کو ختم کریں، اس میں تخفیف پیدا کریں، اس کے لیے یتناولون المثلجات، تو وہ برف وغیرہ لیتے ہیں، خریدتے ہیں. مثلج برف، مثلجات آئس کریم وغیرہ، جتنی بھی چیزیں ہیں جو برف وغیرہ اس میں استعمال ہوتی ہے وہ تمام چیزیں استعمال کرتے ہیں. ویشربون المرطبات، اور لوگ پیتے ہیں المرطبات یعنی ٹھنڈی چیزیں، رطب چیزیں جس میں پانی ہو، جیسے گنے کا رس، گنے کا جوس، رس وغیرہ. من العصائر والمشروبات الغازیہ، عصائر عصیر کی جمع ہے، العصائر جمع عصیر، عصیر بمعنی جیسے کہ کیلے کا شیک ہو گیا، جوس ہو گیا، اور اسی طرح آم کا جوس. فہذہ عصائر. والمشروبات الغازیہ کولڈ ڈرنک، الغازیہ لأن فی المشروبات، فی کولڈ ڈرنک غاز، اس میں گیس ہوتا ہے. فالمشروبات الغازیہ
عادتاً عام طور پر الاطفال یحبون هذا الفصل بچے اس موسم کو پسند کرتے ہیں، لأن هذا الفصل یتیح معنی یعطی فرصہ، یتیح لهم یعطیہم فرصة اللعب کھیلنے کی فرصت دیتا ہے، والمرح واللعب فی الحدائق والساحات حدائق باغوں میں، والساحات جیسے کہ یہ ہوتے ہیں فارم وغیرہ، فارم ہاؤس وغیرہ جتنی بھی جگہ ہیں، الحدائق والساحات، لأن في الحرارة الناس يذهبون إلى السواحل كذلك وإلى فارم هاوس وإلى هذه الأماكن فيها نزهة. ومن محاسن ومن امتياز ومن مزايا، محاسن مزايا نحن درسنا، ميزة صفات، ومن صفات هذا الفصل كثرة الفواكه، اس میں فروٹ بہت زیادہ ہوتے ہیں، وخاصة فاکہۃ الانبیجہ یا مانجو، التي هي من ألذ الفواکہ وہ مانجو وہ آم جو سب سے لذیذ، جو فروٹس میں سے یا پھلوں میں سے سب سے لذیذ پھل ہے، علی الاطلاق مطلقاً یعنی مطلق طور پہ، اس کا مقابلہ کوئی پھل بھی نہیں کر سکتا، اسی لیے سے پھلوں کا بادشاہ، ھذا ملک الفواکہ، ملک معنی بادشاہ، مانجو ملک الفواکہ فروٹوں کا بادشاہ. ھذا یکفی اليوم، سنأخذ ان شاء الله درسا آخر، وعليكم أن تراجعوا وتستفيدوا من هذه الكلمات اللطيفة والبديعة والأدبية الرائعة. والسلام عليكم.